الرحمن الرحيم من مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بكل شيء عليم بكل شيء وهو العلي العظيم أنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم من مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم वला ज़ालिन। या अल्लाह, जो भी मैंने पढ़ा है सब कुछ, ये जो व्यूज़ देख रहे हैं, ये जो मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं, इन सबको मुश्किल हालात इन सब की दूर फरमा और इन सबको अपने घर पे बुला, सबकी दिली और नेक तमन्ना को पूरी कर। आमीन रब्बल आलमीन।